السلام عليكم يا جماعة. النهاردة هيكون ممارسة استماع للهجة المصرية. مش هتكلم انجليزي خالص، هتكلم لهجة مصرية. كل اللي عليك انك تسمع وتركز، لان الاستماع اهم مهارة في اكتساب اللغة. ان شاء الله بعد الفيديو ده هتتعلم كتير قوي، ومهارة الاستماع عندك في اللهجة المصرية هتتطور. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على أكتر 10 كلمات أو جمل مؤدبة محترمة بنستخدمها في الحياة اليومية في اللهجة المصرية. أكتر 10 جمل محترمة أو مؤدبة بنستخدمهم كل يوم في الحياة اليومية. معنى كلامي إن الجمل دي مهمة جدا ولازم تفهم معناها. هتكلم عليهم وهشرح كل كلمة وهديك مثال على كل كلمة. ولو حابب تتعلم لهجة مصرية أو عربي مع مدرسين متخصصين وهيخلوك تمشي على نظام، شايف الرقم ده؟ اتواصل على الرقم ده من خلال الواتساب، وإن شاء الله مع الشركة بتاعتنا هتتعلم اللهجة المصرية والعربي مع مدرسين محترفين هيحطوا لك منهج جميل جدا، وإن شاء الله اللغة بتاعتك هتتطور في أوقات بسيطة. يلا نبدأ درس النهاردة. أول كلمة معانا في درس النهاردة هي معلش. معلش معلش معلش، كلمة مشهورة جدا في اللهجة المصرية بنستخدمها كتير جدا. بس يعني ايه معلش؟ معلش بنستخدمها للتعبير عن الأسف، للتعبير عن لو حاجة حصلت غلط، بنستخدمها للتعبير عن التأسف. أو بنقول مثلا معلش أنا آسف، حصل خطأ، أي خطأ. مثلا أنت ماشي في الشارع وخبطت واحد فجأة كده، فبتقول معلش أنا آسف معلش. وكمان هي كلمة بتعبر عن التعاطف مع الشخص. لو مثلا واحد صاحبك أو واحدة صاحبتك قالت لك أنا جبت درجة وحشة قوي في الامتحان، فأنت أو أنت ممكن تتعاطف مع صاحبك فبتقول له معلش. فهي كلمة بنستخدمها للتعبير عن التأسف بسبب حدوث خطأ، أو التعاطف. نركز قوي على الكلمة دي، التعاطف مع شخص. معلش الكلمة دي ممكن نستخدمها في مواقف كتيرة جدا في اللهجة المصرية. خليني أديك شوية مواقف وانت تحاول تفهم معنى الكلمة دي أكتر من خلال المواقف دي. مثلا انت آه، يعني قاعد في بيت صاحبك، أو قاعد في بيت قريبك، ففجأة ايدك راحت على كوباية، فالكوباية وقعت من على المكتب، اتكسرت الكوباية. فانت تقول انا اسف معلش ما كانش قصدي. انا اسف معلش ما كانش قصدي. نركز. او لو انت انا اسفة معلش ما كانش قصدي. انا اسف معلش ما كانش قصدي اكسر الكوباية. الشخص التاني ممكن يرد عليك ويقول لك ولا يهمك مفيش مشكلة، ولا يهمك مفيش مشكلة. خليني أديك موقف تاني نستخدم فيه كلمة معلش. آه لو واحد قال لك، واحد صاحبك أو واحد قريبك قال لك أنا امبارح العربية بتاعتي اتخبطت كده خبطة، وأنا محتاج أصلحها للميكانيكي، أنا زعلان جدا. فأنت ممكن ترد عليه تقول له معلش ولا يهمك، عادي ان شاء الله تتصلح وتبقى كويسة العربية. معلش معلش ولا يهمك، ده استخدام معلش. يلا نروح للكلمة التانية في درس النهاردة، وهي كلمة مهمة جدا وعايزكم تركزوا على الكلمة دي. الكلمة هي اتفضل. اتفضل يا جماعة هو فعل امر، بس طبعا ده فعل يعني في قمة الادب، في قمة الاحترام. لو انت بتتكلم مع لو انت بتوجه كلامك لراجل فهتقول اتفضل. لكن لو بتوجه كلامك لواحدة ست اتفضلي. اما لو بتوجه كلامك لمجموعة من الناس، اكتر من واحد، فهتقول اتفضلوا.
اتفضل كلمة جميلة جدا بتدل على الفضل، بتدل على الفضل. طب يعني ايه فضل؟ الفضل يعني الزيادة. لكن ايه معنى اتفضل؟ اتفضل يعني اتفضل اعمل الحاجة، بس بنقولها في صياغ مؤدب جدا محترم. هديك امثلة وهشرح لك المواقف اللي بنقول فيها كلمة اتفضل. مثلا انت رايح تزور صاحبك او رايح تزور حد تعرفه في البيت، ف... فالشخص ده بيقول لك اتفضل ادخل، اتفضل ادخل. هنا اتفضل معناها ادخل بس بشكل محترم مؤدب، اتفضل ادخل. لو الضيف ده قدم لك مثلا عصير او شاي او قهوة، فبيقول لك اتفضل الشاي، معناها اتفضل خد الشاي، اشرب الشاي، ولكن بشكل محترم، بشكل مؤدب، اتفضل. أم، طيب دي معنى كلمة اتفضل. ممكن اديك موقف تاني بنستخدم فيه كلمة اتفضل. لو انت مثلا رايحة تشتري مثلا حاجة من محل ملابس مثلا، فانت بتقولي للبياع ممكن اشوف القميص ده؟ فالبياع يقول لك اتفضلي شوفي، اتفضلي شوفي. ممكن اديك موقف تاني، لان كلمة اتفضل ممكن نستخدمها يا جماعة في مواقف كتيرة قوي. لو انا قلت لك مثلا، انت ممكن لو انت بتسألني انا مدرس، فانت تقول يا استاذ ممكن اسألك سؤال؟ يا استاذ، يا استاذ ممكن اسألك سؤال؟ فانا اقول لك اتفضل، اتفضل يا حبيبي، اتفضل يا حبيبي. حلو قوي كده، انت عرفت كلمة اتفضل. يلا بقى نروح للكلمة اللي بعد كده. لو سمحت، لو سمحت. لو انت بتتكلم مع واحدة بنت هتقول لو سمحتي، سمحتي. آه كلمة لو سمحت، ايه معنى لو سمحت؟ السماح انك تسمح للحاجة، ان هو الاذن، تسمح. هل تسمح؟ السماح هو الاذن بفعل الشيء او عمل حاجة. فانا قلت لك لو سمحت، ممكن تقول لي ازاي اروح برج القاهرة؟ لو سمحت يعني هل يسمح انك تقول لي ازاي اروح برج القاهرة؟ هل انت تسمح؟ هل انت تأذن؟ هل ممكن تقول لي ازاي اروح برج القاهرة؟ طبعا في مواقف كتيرة جدا بنستخدم جملة لو سمحت. زي مثلا لو انت بتطلب مساعدة، لو انت محتاج مساعدة او محتاج تعرف معلومة، فبتقول بشكل محترم جدا الجملة دي لو سمحت. ممكن تقول لي ازاي اروح برج القاهرة؟ لو سمحت ممكن تديني الكتاب ده؟ لو سمحت ممكن اشوف القميص ده؟ لو سمحت ممكن تقول لي ازاي اعمل اي حاجة، اي حاجة. دي كلمة لو سمحت. يلا بقى نروح للجملة اللي بعد كده، او الكلمة اللي بعد كده، عفوا. كلمة عفوا يا جماعة من الكلمات الجميلة جدا، واحنا بنستخدمها في العربية الفصحى. العفو هو من طلب العفو، يعني وده بسبب الخطأ. لو انت عملت حاجة غلط او عملت خطأ، فلو قلت عفوا انك بتطلب العفو، بتطلب انك يغفر لك للخطأ ده. زي مثلا آه يعني احنا كلمة عفوا بنستخدمها مثلا لو انت بتتكلم زي دلوقتي، انا بتكلم وعمال اتكلم وفجأة عطست. يعني ايه عطست؟ هاتشي. فانا ممكن اقول عفوا. طبعا لو انت مسلم هتقول الحمد لله، وبعدين اخوك المسلم اقول لك يرحمكم الله. لكن لو انا بتكلم مثلا وكحيت ممكن اقول عفوا، عفوا انا اسف، عفوا. فده كلمة عفوا بنستخدمها لما بنعمل غلط أو خطأ وبنطلب العفو، المغفرة، يعفو عن الشيء. دي كلمة عفوا. طبعا في موقف تاني بنستخدم فيه كلمة عفوا، والموقف ده مشهور جدا، وهو
لما حد يقول لك شكرا ممكن تقول له عفوا. وانا قلت لك شكرا انت ممكن ترد عليا تقول لي عفوا. فالرد على شكرا هو عف عفوا. ونركز أوي على حرف العين. نروح بقى الكلمة اللي بعد كده. ولا يهمك. ولا يهمك. يعني ايه يا جماعة ولا يهمك؟ لو انت بتتكلم مع بنت، لو انت بتوجه كلامك لبنت او ست بتقول ولا يهمك. طيب يعني ايه ولا يهمك؟ ولا يهمك يعني ما تهتمش، ما تشغلش بالك، ما تفكرش كتير في الحاجة دي، ما تهتمش بالموضوع ده. ده معنى ولا يهمك. دي جملة بنستخدمها كتير جدا في حياتنا، وهي جملة جميلة جدا بنستخدمها في مواقف كتيرة جدا. يعني لو حد سبب لك خطأ، لكن خطأ بسيط، خطأ يغتفر، خطأ بسيط، فهو قال لك أنا آسف، آه أنا آسف معلش، فأنت ممكن ترد عليه أو ترد عليها وتقول ولا يهمك. نركز قوي إزاي بننطق الجملة دي. ولا يهمك. ولا يهمك. خلينا أديك شوية مواقف. مثلا انت ماشي في الشارع، واحد خبطك من غير ما يقصد، من غير قصد. فانت فهو يقول لك انا اسف جدا ما كانش قصدي. فانت ترد عليه ولا يهمك، مفيش مشكله، ولا يهمك، ولا يهمك، ولا يهمك. لو انت مثلا مم، يعني انت كنت مستني واحد صاحبك، ففجأة صاحبك ده اتأخر عليك، فيقول لك أنا آسف جدا، كان عندي مشكلة في البيت، كان عندي ظروف في البيت عشان كده اتأخرت. فأنت تقول له يا عم ولا يهمك، مفيش مشكلة، تتعوض إن شاء الله، تتعوض إن شاء الله. طبعا يا جماعة عايزكم تركزوا جدا جدا على الجمل دي والطريقة اللي بننطق بيها الجملة، لأن الهاء غير الحاء، والجملة دي فيها حرف الهاء، فعشان يقول ولا يهمك. تمام. نروح بقى على الجملة اللي بعد كده. رجاء أرجوك. رجاء أرجوك. رجاء أرجوك. ممكن تقول رجاء، وممكن تقول أرجوك. طيب زي ما اتعودنا احنا لازم نعرف ايه معنى كلمة رجاء او أرجوك. أرجوك هو طلب الشيء، طلب الحاجة، لكن بشكل يعني مؤدب في غاية الأدب. تطلب شيء وانت محتاجه فانت بتطلبه بشكل مؤدب، او بتطلب الشيء ولكن انت يعني في شدة الحاجة، يعني محتاج بشكل شديد جدا. مثلا يعني لو انت مثلا ممكن تلاقي يافطة كده موجودة في الشارع مكتوب عليها رجاء عدم ركن السيارة هنا. اسمع كويس الجملة دي. رجاء عدم ركن السيارة هنا. ركن. رجاء عدم ركن السيارة هنا. هنا معناها طلب، ولكن طلب بشكل محترم انك ما تركنش السيارة هنا. لو انت مثلا ممكن مواقف كتيرة جدا يا جماعة نستخدم رجاء او ارجوك. زي مثلا في حد بيضايقك بيعمل حاجة مش كويسة، فانت تقول ارجوك ما تعملش كده. دي يا جماعة جملة مشهورة جدا وبنستعملها كتير. ارجوك ما تعملش كده. ارجوك ما تعملش كده. ارجوك ما تعملش كده. او لو انت بتوجه كلامك لأنثى، أرجوكي ما تعمليش كده. أرجوكي ما تعمليش كده. نروح بقى على الكلمة اللي بعد كده. بعد إذنك. بعد إذنك. بعد إذنك أو بعد إذنك شبه بالظبط لو سمحت أو لو سمحتي، نفس الاستخدام ونفس المعنى. لو أنت مثلا في محل ملابس فبتقول بعد إذنك ممكن توريني القميص ده عشان هشوفه. لو انت مثلا ماشي في الشارع ومش عارف تروح مكان معين، بعد اذنك ممكن تقول لي اروح مثلا مطعم
الزعيم، ازاي، او اي حاجة. فده بعد اذنك بنستخدمها لطلب الشيء، لطلب الشيء. نروح بقى للكلمة اللي بعد كده. ممكن. ممكن. كلمة ممكن بنستخدمها. خليني بس أقول لك معنى كلمة ممكن. معنى كلمة ممكن بتدل على الإمكانية، إمكانية فعل الشيء أو قدرة فعل الشيء. خليني برضو أديك أمثلة. ممكن أشوفك بكرة الساعة 5. يعني هل أنت تقدر إن أنا أشوفك بكرة الساعة 5؟ هل عندك إمكانية، هل عندك قدرة إن أشوفك بكرة الساعة 5؟ لو عندك إمكانية تقول ممكن، لو ما عندكش ممكن تقول مش ممكن. طبعا ممكن بنستخدمها لطلب الشيء. يعني مثلا لو انت برضو في مكتبة وعايز تشوف كتاب، لو سمحت ممكن اشوف الكتاب ده. فده كلمة ممكن بنستخدمها لطلب الشيء او القدرة والامكانية لفعل الشيء. نروح بقى للكلمة الاخير، الكلمة اللي قبل الاخيرة، هي عذرا. عذرا. يعني ايه عذرا؟ يعني ايه عذرا يا جماعة؟ نركز قوي في الكلمة دي لانها كلمة مهمة جدا. العذر يعني انك لو عملت حاجة غلط وانت عايز تتأسف على الحاجة دي تقول عذرا. يعني اعذرني، اديني العذر، ما كانش قصدي. لو انت مثلا كسرت كوباية فانت ممكن تقول عذرا ما كانش قصدي. لو خبطت واحد وانت ماشي في الشارع تقول انا اسف عذرا ما كانش قصدي. نروح بقى للكلمة الأخيرة بقى، النهاية. مفيش مانع. مفيش مانع. يعني ايه مانع يا جماعة؟ المانع يعني الحاجة اللي بتمنعك، يعني الحاجة اللي بتوقفك، يعني مشكلة. لو انا قلت لك ممكن اخد العربية بتاعتك اروح بيها مشوار، فانت تقول مفيش مانع. مفيش مانع يعني انت موافق. لو في مانع يعني انت مش موافق. موافق يعني مفيش مانع. ووصلنا لاخر الفيديو، والسلام عليكم.